Hello. Can I have like a ticket to Pyongyang, please? صباح الخير عليكم خوتي، معكم مروش. اليوم اليوم الرابع هنايا في كوريا. ان شاء الله اليوم نديكم تشوفوا واحد البلاصة، البلاصة نديكم تشوفوها اليوم هي الحدود بين كوريا الشمالية وكوريا الجنوبية، نسميوها DMZ. كنت حاب نديكم واحد البلاصة، بلاصة اخرى. وين يكونوا منطقة حيادية، وين يكونوا وين يديروا اتفاقيات، وين يديروا اتفاقيات بين كوريا الشمالية وكوريا الجنوبية. ملي كيعيط لهم باش ن réserver قال لي complet، donc راح نديكم غير ال border. الطول هذا ما جاش، قال كيجي على 7، 7:10، حوالي الساعة 7:15، retard déjà. voilà انا في الطوموبيل، انا مع السيارة، مع هذا الكوري، هذا الكوري الجنوبي، هذا ماشي الشمالي. Do you have Wi-Fi? In your car there is Wi-Fi internet? This going time? يا اما الحنانه روح انت وفهم، ما يهضرش l'anglais، كارثة. المشكل عباك à chaque fois ننسى ندير الانترنت، كيما اليوم ثاني كيف كيف كنت باش نديرها اليوم نسيت، باش ندير لكم بث مباشر من الحدود، والله نسيت، ماشي نسيت. صارت لي واحد القصة البارح كارثة. نلعب وليد كل على المترو. الطريق يا حبيبنا. No music? Oh, no music. No music? Why, man? Put music, buddy. It's free. Where you go? I like your sunglasses, man. Just a moment. Sunglasses عجبوني نواظرك يا حبيبي. bon رانا نستناو في الغاشي يجي، قال لك حتى كيشارجي باش يمشي. تقسي شحال تجيب الوقت من les frontières نجاو normalement. ويا جماعة زربونا شوية، صبحوا راقدين تحشموش، نستنى فيكم. راني سقسيت الشوفير هذا قال لك تدي ساعة من البلاصة راح نروحو لها، تدي ساعة. اسمع دوك نروحو، دوك انا في الفان هذا، الفرقونات هذه، نروحو نهزو الباص الكبير. 뭐라고 그러냐면은 그러면은 내가 지금 여기 버스 يقول حبيبنا انا 여기 있지. 여기 앞에. C'est vrai والله تشوف différence كبيرة زعما، يعني بين كوريا الشمالية وكوريا الجنوبية. شوف الجبال côté اللي منا، côté اللي منا، côté اللي منا، تلفت لي. تشوف يعني جبال خضوريه، شجر خضوريه. كي تشوف côté من هنا، côté تاع North Korea، والو صاحبي، جبل حجر، قحط وجفاف. كان نستناو في الباص يجي يدينا، الباص راح يدينا للحدود في هذا ال station هذه اللي هو Imjingang station. Thank you. My name is SP, your tour guide to DMZ. نعمر واحد la fiche هكذا، تعمر اسمك وال nationalité و numéro passeport. ال tour تاعنا يبدا من هذا ال village اللي اسمه امجينغانغ. ال village هذا هو اخر منطقة في كوريا الجنوبية لاي انسان يقدر يروح له بدون رخصه من عند الحكومة. والله هنا رانا في هذا ال pont هذا اللي يربط بين الكوريتين. ال bridge هذا سموه Bridge of Freedom لانه بعد الحرب الكورية في البلاصة هذه داروا عملية تبادل اسرى وين تبادلوا حوالي 13,000 اسير. ديروا زبوني في ال passeport تاع الجزائر يا وليدي. Thank you. كانوا رايحين checkpoint وين فيريفيو ال passeport قبل ما نروحوا les frontières ال border. الحاجة اللي راح نشوفوها راح Here, نشوفوا one thing, we keep our camera down. DMZ أو المنطقة منزوعة السلاح هي c'est une bande، الطول تاعها 250 كيلومتر والعرض تاعها 4 كيلومتر، جاية بين كوريا الشمالية وكوريا الجنوبية، وهي المنطقة اللي ممنوع يستعمل فيها السلاح. DMZ هي المنطقة اللي فيها بزاف les soldats في العالم. من جهة كوريا الشمالية كان واحد 700 ألف soldat، ومن جهة كوريا الجنوبية كان واحد 400 ألف soldat. La zone هذه داروها في الاتفاقية، داروها بعد الحرب في 1953 بين كوريا الشمالية، la Chine والأمم المتحدة. Bon، درك انا رايح لل tunnel هذاك اللي بناه. هو واش دارت la Corée du Nord؟ بناو quatre tunnels باش يدخلوا على كوريا الجنوبية. أنا في الصالة هذه راح نتفرجوا documentaire على كيفاش l'histoire بدات. On June 25, 1950, the invasion of South Korea by the North began. ال tunnel هذا راح نشوفو دركا هو واحد من les tunnels الربعة اللي حفرتهم كوريا الشمالية باش يحتلوه كوريا الجنوبية. ال tunnel هذا اكتشفوه في 1978. يقولوا باللي في ساعة يقدروا يفوتوا عليه 30,000 soldat. Tunnel. It is before the blockade made by South. ال tunnel هذاك c'est pas possible باش نصور داخل في ال tunnel، mais c'est zone militaire، قالك ما تقدرش تدي معاك الكاميرا تصور، donc راح نروحوا بلا كاميرا غير نشوفوا خلاص. Bon، انا هبطنا لتحت في ال tunnel. ال tunnel عاود وليت هو يعي شوية واحد 350 متر، mais كي تهبط كي تروح هبطه كي تجي طالع منين شوية طلعه تشوف لك الحفر هذاك تاع وين كان حاطين الديناميت. درك c'est bon، كملنا من ال tunnel، نروح واحد البلاصة اسمها Observatory. Bon خوتي، درك راني في هذه البلاصة اللي يسميوها Observatory. نضربوا دوره هنايا نشوفوا كوريا الشمالية الجهة اللي من هيه. كيما راكم تشوفوا في هيك الغاشي اللي واقف لهيه، شوفوا يا هذاك الغاشي برا، voilà هذا الغاشي اللي واقف لهيه. منين نقدروا نشوفوا كوريا الشماليه؟ شوفوا واحد ال village هاك يسميوه غانز غان ولا علاش كيف. المهم façon نشوفوا واحد ال village. Donc هاي راكم تشوفوا فيها من هيه كوريا الشمالية، هذاك ال village هذاك هو أقرب village تاع كوريا الشمالية اللي في الحدود مع كوريا الجنوبية. كي تستعمل les jumelles هذه بالك ال village مليح، mais فرغان غير des bâtiments هذا ما كان. دركا نروح نشوفو ال train، محطة القطار اللي كان زعما بين كوريا الشمالية وكوريا الجنوبية. دورسان هذه هي آخر محطة في كوريا الجنوبية باش تدخل كوريا الشمالية. Hello, can I have like a ticket to Pyongyang, please? No Pyongyang? Why? I want to go to Pyongyang. Can you have ticket, please? There you go, bye. Thank you, have a good trip. أنا جبنا فيها ticket بيونغ يونغ، رايحين لبيونغ يونغ. حبيبنا كوريا الشمالية مستر كيم حبيبي، راني جاي حبيبي. الله في l'Algérie يحبوك يا ولدي. ايو دورسان station، محط دورسان souvenir. حبيبنا هذا كاشا فيهم كامل ما خلاناش كاع البلاصه. كاشيناهم. Straight through. Voilà. داخلين ال station. فارغ طبطب. عباك خسروا عليه واحد 40 مليون دولار ولا 40 مليون دولار، الله اعلم. Essentiel خسروا عليها واحد 40 مليون دولار خدمة عام. وغلقها لهم عمي كيم يا وليدي. Inter Korean Transit Office. بالكم كل من غدوة تعاود تخدم la gare هذه، تقدر تروح منا من la Corée حتى l'Europe normal. الزيارة تاعنا لهذيك المنطقة هذيك Demilitarized Zone DMZ انتهت. نرجعو لسيول دركا. ال vlog تاع اليوم خوتي خلاص، نقول لكم شكرا على المشاهدة. ما تنساوش ديروا subscribe، like، بارطاجيو les vidéos. نشوفوكم في vlog واحد اخر ان شاء الله. السلام.